السلام عليكم everybody، مرحبا بكم في قناة English Everyday ومرحبا بكم في فيديو جديد. إذا هذا الفيديو هذا غادي نشرحوا واحد من أصعب الدروس اللي كيكونوا عند أصحاب السانكيام، وقليل اللي كيفهموا وكيقول لك أودي ما فهمناش هذا الدرس هذا معقد. فاليوم إن شاء الله غادي نشرحه بواحد الطريقة مبسطة بزاف بالدارجة بطبيعة الحال، وغادي تفهموا إن شاء الله. إذا هذا كتاب أوتلوك للجذوع المشتركة، وهذه الصفحة 34. اوكي، اذا نبداو على بركه الله. او قبل ما نبدا نشرح لكم هذا الدرس هذا اللي هو Comparatives، يعني ادوات المقارنه، غادي نخدموا يعني هاد الاسئله هادو ونبداو في الديالوج. اذا نبداو. Read the dialogue and write true or false, then correct the false statements. يعني صحيح او خطا، ونصحوا الاجوبه اللي غالطين. إذا الجملة الأولى، بالمناسبة هذا الديالوج هذا يعني على عبارة على هاد جوج ديال الناس، هذه باميلا وهذا هو اللي كيبيع. فهي مشات أنها تشري شي سبرديلة جديدة، وهو عطاها يعني شي أنواع ديال السبرديلات أنهم تقيسهم وتشوف واش جاوها، وعطاها الأثمنة. المهم هي دارت مقارنة وفي الآخر خدات واحد النوع. 1. The black and white trainers are cheaper than the grey ones. trainers هما الحذاء الرياضي، السبرديلة. إذا شنو مكتوب هنا؟ يعني ديك السبرديلة اللي فيها البيض والكحل هي أرخص من السبرديلة الرمادية. أوكي، so this is true. فين هو الجواب في النص؟ هو هذا. But they are a bit expensive and heavy. Expensive هي غالي، فهاد السبرديلة القهوية فهي أغلى من الرمادية. وكاين جواب آخر ها هو they are cheaper and nicer، يعني كيهضر على داك النوع ديال البيض والكحل، فقال لهم انهم ارخص من الرماديين وكذلك ارخص من القهويين. 2. The brown trainers aren't heavy. heavy هنا كنقصدو بها شي حاجه ثقيله، يعني السبرديله القهويه ما ثقيلاش. so this is false. هذه جمله غلطه. فين هو الجواب بالضبط؟ هو هذا heavy. هاي heavy. They are a bit expensive and heavy. بالنسبة لآخر سؤال، Pamela's size is large، يعني القياس ديال باميلا كبير. No, this is false. فالجواب ديالها هو أنه medium، يعني كتلبس M. فين هو الجواب؟ هو هذا في هذه الجملة هذه. Your size is medium. داك الناس اللي كيلبسوا M، حيت كاينة بادية بهذا الحرف هذا M، هايدي medium. أوكي. دابا بالنسبة للسؤال الثاني، underline all adjectives in the conversation and complete the table. يعني شنو خصكم ديروا؟ خصكم تاخذوا قلم وتسطروا على لي زادجيكتيف كاملين اللي كاينين في الديالوج. انا غادي ندير بوز نسطر عليهم ونرجعوا. اذا انا سطرت عليهم، عندنا expensive better, expensive cheaper, nicer, larger, small, lighter and more comfortable. اذا هادو هما لي زادجيكتيف اللي كاينين في الديالوج. دابا شنو طالبين منكم؟ انكم ترتبوهم على حساب السيلابول ديالهم. اذا دابا هنا غادي نشرح لكم ابسط طريقه كيفاش انكم تقدروا تفرقوا بيناتهم. اذا في الدرس هذا شنو مطلوب منكم؟ هو انكم تاخذوا الادجكتيف واحد النعت وتحولوه لاداه مقارنه. بحالاش ملي كنقولوا small خصنا نكتبوا smaller. اوكي، يعني بحال دابا small هي صغير وsmaller اصغر من. هذا هو الدرس. يعني ملي كنبقاو نقارنوا جوج الاشياء اولا جوج الاشخاص، كمثال بغينا نقولوا شي حاجه غاليه على شي حاجه اخرى. غالي هي expensive، ولكن اغلى من هي more expensive. وهنا الا لاحظتوا في الاول قلت smaller زدت ار، ولكن هنا قلت more expensive. فهنا شنو خصكم ديروا نتوما؟ خصكم تعرفوا فوقاش غديروا ار، فوقاش خصكم ديروا more. اذا الطريقه شنو هي ان كاينين ثلاثه ديال الانواع ديال لي زادجيكتيف. ثلاثه. شنو هما هاد الثلاثه هادو؟ كاين short adjectives, long adjectives, irregular adjectives. هادو هما الثلاثه ديال الانواع اللي كاينين اللي خصكم تحطوا في بالكم ملي يكونوا عندكم لي زادجيكتيف قدامكم. شنو كنقصدوا بشورت adjectives؟ شورت adjectives هما لي زادجيكتيف اللي قصار، يعني عندهم حروف قليله. بحالاش؟ بحال big شحال من حرف فيها؟ 3 فقط. اذا هذه كتدخل في الخانه ديال شورت adjectives، يعني لي زادجيكتيف اللي عندهم حروف قلال. الا خدينا expensive المثال ديال قبيله، expensive شحال فيها من حرف؟ فيها بزاف، ما عرفتش بالضبط شحال، يعني قلت 9، يمكن 9 اللي فيها بالضبط. فهنا بزاف ديال الحروف اللي كاينين. فهاد النوع ديال الادجكتيفز كيتسمى long
adjectives. فهذه ما غاديش نديرو لها ار وانما غنديرو more. انا نوريكم الطابلو بالضبط كيفاش. والنوع الثالث اللي قلت لكم قبيله هو irregular adjectives. شنو هما irregular adjectives؟ هما لي زادجيكتيف ما كيكونوا لا شورت ولا لونغ، يعني ما داخلين لا في الخانه ديال القصار ولا الخانه ديال الطوال. هادو يعني استثناءات. فهما ما غاديش نزيدو ار وما غاديش نزيدو كذلك مور، وانما كيتبدل الادجيتيف، يعني ما كيبقاش كما هو. بحالاش الا قلنا جود، جود هي مزيان جيد، وإلا بغينا نقولوا شي حاجه اكثر منها فهي احسن من ولا افضل من. فانا ما غاديش نقولوا جودر ولا غادي نقولوا مور جود، نو كنقولوا better، better افضل من. فلاحظتوا هنا مشات جود كامله وكتبنا بلاصتها better. اوكي، اذا نمشيو للقاعده كيفاش يمكن لنا نخدموا كل نوع ديال لي زادجيكتيف. قلت لكم كاينين ثلاثه ديال لي زادجيكتيف، كاين شورت لونغ و irregular. اذا شورت ادجيكتيف شنو القاعده ديالهم؟ هي adjective plus er، يعني غنكتبوا adjective غنديروا er. كمثال cheap، cheaper، لاحظتوا زدنا er. long adjectives now، بالنسبه للادجيكتيف طوال شنو كنديروا؟ كنحطوا more plus adjective، يعني كنكتبوا more هي الاولى وكنزيدوا more هذاك الادجيكتيف كما هو، ما نبدلوا فيه حتى شي حاجه. بحالاش expensive، الا خدينا expensive شنو غنقولوا more expensive. لاحظتوا ما زدنا حتى شي حاجه على expensive وزدنا في الاول more. بالنسبه للirregular adjectives اللي قلت لكم ما عندهمش يعني كيتبدلوا، بحال good كتولي better و bad كتولي worse. هادو استثناءات، يعني كاينين قلال، ما كاينش بزاف، شي 5 يمكن اللي كاينين هكا ولا يعني ما كثارش. اوكي، اذا هذا هو الطابلو اللي خصكم تعقلوا عليه. غتبقاو تحسبوا غير الحروف، شوفوا الا كان حروف قلال غديروا short adjectives، كانوا كثار غديروا long adjectives، وهادو اللي irregular قلال، يعني كاينه good، كاينه bad، كاينه far، كاينه much. كنظن هادو هما اللي كاينين، يعني حتى الاستاذ ولا الاستاذه غيكونوا كتبوا لكم يعني في الدفتر، انا غير باش نبسط لكم الامور وتفهموا اكثر. اذا دابا ندوزو للتطبيق ونتمنى انكم تجاوبوا قبل ما نجاوب انا. اذا نمشيو لهاد التمرين هذا. حنا ما غاديش نخدموا التمرين، شنو غادي نديروا؟ غنديروا كمراجعه ونشوفكم واش ضابطين ولا لا. يعني نتوما حاولوا ما تبقاو تجاوبوا، يعني انا ما غاديش ما كاينش معكم، ولكن نتوما غتشوفوا راسكم واش فاهمين ولا لا. نيو شنو غادي نديروا؟ غنقولوا نيور، غنزيدوا ار حيت هذه هي حروف قصار قلال. اولد شنو غنقولوا؟ اولدر، يس هاكا، يعني غادي نزيدوا ار. وورم، وورمر، غنزيدوا ار. كول، كولر، ار. شورت، شورتر، ار. لونج، لونجر، حتى هي ار. تشيب، تشيبر، هذا هو المثال اللي شفناه. expensive، more expensive، هذه طويلة. dirty، dirtier. بالنسبة لهاد dirty و heavy ردوا البال، ملي كتكون إيكغيك كنحيدو إيكغيك ونديرو بلاصتها إي أو إر. بحال دابا لونغ غنزيدو غير أو إر، ولكن هادي غنحيدو هاد إيكغيك ونديرو إي أو إر، هادي قاعدة. clean، cleaner، good، better، هادي راه كتبدل، ما غاديش نزيدو أو إر، ردوا البال معايا. bad، ما غاديش نقولوا بدر ماشي بدر، غادي نقولوا worse. heavy، هذه قلت لكم غنحيدو إيكغيك. heavier، light، lighter، small، smaller، big، bigger. صافي، نتمنى تكونوا جاوبتوا بحالي وعرفتوا يعني القاعده كيفاش غنديروا نخدموها. نمشيو لهاد التمرين هذا. الا بغيتوا هاد التمرين ها هو راه مخدوم، يمكن لكم تاخذوا الاجوبه. بالنسبه لهاد التمرين هذا عندنا adjectives، وحنا خصنا نزيدو وحده من ديك الثلاثه ديال الانواع اللي شفنا من قبل. غنشوفوا شورت، لونغ و irregular. اذا هنا cheap باينه شنو. بالنسبه لواحد الحاجه ما ذكرتها لكمش في الاول، الا كان الاستاذ ولا الاستاذه ما زايدين لكمش ما كاتبينش than الا ما كانوش كاتبينها خصكم تكتبوها ضروريه. اوكي، يعني شنو هي than؟ تي اش ا ان، هي من. بحال دابا كنقولوا ارخص، ارخص من.
اوكي، يعني ضروري الا ما كانتش مكتوبه بحال دابا هنا في هاد التمرين ما مكتوباش، خصكم نتوما تزيدوها. ها هي longer، هانتوما زدنا هنا ار than، هنا ما مكتوباش اذا خصكم نتوما تكتبوها. اذا 1 cities are cheaper than. اوكي، يعني غنديرو ار. amusing شنو بان لكم غتكون ار ولا مور؟ هنا غنديرو مور حيت الكلمه طويله شويه، شحال فيها 6 ديال الحروف. يعني ملي توصل 6 ديال الحروف صافي كنديرو بالمره 6 5 واني الاغلبيه 6. اذا هنا غنديرو more amusing than books. 2 books aren't entertaining. شنو بان لكم هذه راه كلمه طويله هذه، فغنديرو aren't more entertaining and enjoyable. كذلك هذه كلمه طويله more enjoyable than series. okay. 3 series are informative. لاحظتوا هنا informative كذلك كلمة طويلة more informative and more useful than books. هنا واخا 5 الحروف درنا more حيت هاد الكلمة هادي راه مكونة من 2 كلمات، كاينة use و full، داكشي علاش. 4 books are time consuming. لاحظتوا هادي راه طويلة بزاف فغنديرو more. So books are more time consuming than series. 5 books are not entertaining. يعني غنديرو more entertaining than series. كاين واحد الحالة فاش كنديرو as، يعني كنديرو books are not as entertaining as series، ولكن المهم يعني ما كتكونش معمة بزاف. حتى شرح لكم المسألة هي هذيك، ما شرح لكمش يعني ما كايناش تصدعوا راسكم بهاد القاعدة. ندوزو لآخر تمرين باش نساليو هاد الفيديو هذا. sort out the 4 sentences about shopping. for each sentence use each word only once. يعني شنو طلبنا هنا؟ عندنا كلمات مبعثرين وحنا خصنا نجمعوهم ونستعملوا كلمه مره واحده فقط. يعني ما يمكنش نستعملوها 2 المرات مع 2 ديال الجمل، في جمله واحده فقط. بحال هنا لاحظتوا هما شنو داروا؟ these shoes are as comfortable as mine. ديما كنمشيو بالترتيب، يعني ما يمكنش نختار وحده من هناها ونرجعوا لهنا، نو ديما كنمشيو هكا صافي. اذا انا نكتب لكم الجمل، نتوما الا خدمتوهم ما عرفتوش تخدموهم نخدموهم ونعطي لكم الاجوبه مباشره. اوكي. اذا sentence number 2 supermarkets are more expensive than street markets. يعني لي سوبر مارشي كيكونوا غاليين على ولا اغلى من يعني المارشي العادي ولا السويقه ولا. 3 fresh food is healthier than packed food. يعني الأكل الطازج هو صحي أكثر من الأكل المعلب. 4 people usually go shopping on Saturday afternoon. يعني الأغلبية ديال الأشخاص كيمشيو نهار السبت في العشية باش يتقضاو، يعني الأغلبية ما كيكونوش خدامين كيمشيو في ذاك الوقت. إذا نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان في هذا الفيديو، ما تنساوش تخليونا تعليق لايك وتبارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء ديالكم and see you in the next video.